كنتسنى دابا ماما باش نمشيو للمرجان. كاينين واحد les étagères، الا وصلت غادي نوريه لكم، واعرين زوين، فيهم هما غير ربعه بحال هذوك ديال بيم، ولكن هادو فيهم غير ربعه وكيجيو هكا كبار في العرض. المهم تقريبا حد المهم تنمشيو نوري لكم، ولا جبتو غنوري لكم. غنختار of course اللون ديالي المفضل. صافي، و غنمشي لواحد البلاصة حتى نجي، حيت ديك البلاصة كتبدا مع 7. غادي نصور لكم اش باقي غادي ندير اليوم. صافي، ما تدوش على حالتي. هاي الجلابه، عرفتي شحال ديما لبستها؟ لا، بيت مرونة، كلشي مرون. هما هادو اللي كاينين هكا، كاينين ديك الخشب ديال 349. بنات، ها هو كي كيجي. انا مازال ما درتي والو، غير باش نصوروا لكم. المهم راه هو هكا. البنات، انا جيت ياكم، خصني تعطلت، خصني نمشي دابا ندير غير شوية ديال les retouches هكا وجهي كيبان مسكين حالته، ماشي حالته حالته، المهم ما بيش غير les cernes. انا وصلوا لي، انا ملي خسر ليا ال système ديال رمضان صافي ما بقاش باقي كيجي الناس بكري، ومن رمضان اصلا صافي كلشي تخربق ليا. المهم نديرو شوية ديال concealer. بنات، انا déjà مرطبه وجهي ياكو، غير ما صورتش لكم. هاد الحبوبات ناضوا لي هنايا، خصني نحيدهم. غادي ندير لكم فيديو على الحبوب ونوريكم قبل وبعد كيفاش كان وجهي، هو كيفاش ولا. المهم راه عادي، ماشي شي حاجه، ولكن لا، كيفاش ماشي شي حاجة مقارنة بكيفاش كان، خاصكم تشوفوا. وغادي نهضر لكم على Curacné، حيت انا تبعت ديك الساعات Curacné وكانت احسن حاجة درتها في حياتي انني تبعت Curacné. vraiment تبدل ليا بزاف وجهي وكان فرق كبير. انا كندير fixateur في البودر عاد كان estomper. غاديش نكثر، غندير غير شوية باش ما يبقاش يبان وجهي هكا باهت. صافي، غادي نكثر، غادي ندير هاد les boucles هادو. صافي، درت غير هادي. البنات، انا غادي نخرج دابا، راه درت غير des retouches خفاف، اصلا تعطلت. المهم السيرك غادي يبدا مع 7، انا غادا للسيرك، نسيت ما قلت لكمش. غادي نوريكم الاجواء كي دايرين. المهم اللي بغى les tickets راه كاينين في ال site ديال ال meetup. بالنسبة لبنات اكادير، درت هاد les boucles. صافي، غادي نوريكم ال outfit ونمشيو ان شاء الله، خليكم معايا. المهم هادشي اللي لبست البنات، هاد اكسسوارز وسبرديله. صافي. سلام بنات، هادي صاحبتي غادي. الشمس الشمس الشمس، ونسيت نضادر، ما شفت والو باش نخبي شعري راسي زعما. حنا يلا وصلنا، عرفتي الدنيا عامرة. ما غتسمعونيش. المهم شي الاجواء، انا باش نوريكم الاجواء. يتصوروا مع هادو. قال لهم 20 درهم اللي بغا التصويره تبقى ليه souvenir. كان عامرة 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 الدنيا، كلشي بغا يتصور. حنا صافي صورنا. عندهم حتى اندومي الا بغيتو تاخذوها. ناخذ شي وحده انا وصاحبتي. ديروا اشهار اندومي. راه كاين حتى دوك ديال استراليا كيقولوا كيرسموا في فرنسا صافي، يعني انا كنبان لكم استفدت. البنات راه كاين حتى ال guichet هنايا اللي بغات تتقطع منه راه ماشي راه من ال site، donc راه كاين حتى انا السيبوره هازه معايا فما مشيت. يلا يلا. Hi منال، كيفاش كان السيرك؟ شنو اللي عجبك فيه؟ كانت دايرة معايا روبورتاج. صراحة كان السيرك رائع، انا حبيت ال vibe، حبيت الناس، حبيت الجمهور. لا والله لازم كان زعما تجيو مثلا week-end سواء العائلة ولا الوليدات الصغار هكا des jeunes، صراحة زوين. شحال دابا غادي؟ ايوا البنات بغيت نقول لكم ها القمر وها القمر ثاني فوق الارض. خرجوا فوجوا مع صحاباتكم. والله لا. كنصحهم ولا لا؟ شي حاجة ما تستاهلوا. لا خرجوا فوجوا، نشطوا، ضحكوا، خرجوا سافروا. هاي عييت صافي، سالا النهار. انا عييت حيت اصلا فقت بكري. اش كندير؟ المهم بغيت نوريكم غير هاد DCP هو اللي كندير بالليل، و هو نياسيناميد ياكو و crème hydratante. المهم ال crème hydratante اللي عندكم ديروها الا بغيتو تتبعوا هاد الروتين المسائي. صافي بغيت نقول لكم هذا زوين، داير ب 10 دراهم. صافي هادشي اللي كاين، تصبحوا على خير.